السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحة رمضانكم، صحة فطوركم، نتمنى تكونوا هانيين وهانين بصحة زينة، أحوالكم زينة. أنا في نعمة والحمد لله. المشترك تاعي نقول لكم مرحبا بكم وألف مرحبا، واللي مازال ما اشتركش نقول لكم اشتركوا القناة، قناتكم قناة طبخ بسيط ومفيد. هنايا شغل درت لكم غير مقتطفات، كانوا عندي ضياف على يومين، شغل ما قديتش ان زعما نخدم ونصوركم، عارفين قدام نضيف شوية تاع حشمي. هنايا كنت دايرة، درت كانوا عندي زوج حبات دجاج، قلت خير من اللي يضيعوا، كنت باغا نقليهم، من بعد قلت لا نقطعهم نديرهم هكا هكا plat. كنت مقلية شوية طوماطيس مع شوية تاع الثوم ودرت شوية تاع الزيت في هذا الطاجين هكا تاع طين طابو فيه. من بعديها قطعت الدنجال هكا تاعي دوره دوره، وزدت عليه الحبة كحلة ومغرف طوماطيس تاع القوطي، ودرت غير نص كاس تاع لاتاي تاع الماء، ونقصت النار وخليتها اكيد، والملح والزيت قلت لكم درتها قبل، وخليته يطيب على غرضه. لهنايا كانوا عندي هاد الفخوضه تاع الدجاج، كنت غسلتهم ونقيتهم بالملح عطيك الهضرة رايحت لي، بالخل والليم وكاع، وقطروا غاية الغاية. درتهم هنايا. انا كنت عاد ما درتش الدجاج خاطش هذا نفس الطاجين، دائما نجي غادي ندير في الطاجين، غادي ندير في sachet تاع شوا. درت شوية تاع الثوم كان عندي مكونجلي، درت القزبر، درت رشه تاع السكينجبير، رشه تاع الكركم، فتيته تاع العكري، رشه تاع فلفل اسود، شوية تاع الملح، شوية تاع الزيت. هنايا من بعد كي زدت الزبدة. هنايا تبغي دير طوماطيس الحب تاني دير، تاني تجي شابه. اللي عندها تاني الزعتر تاني دير، يجي علامة سليمة في البنه تاع الدجاج تاعنا. ودرت عليهم عصره تاع الليم، واللي يكون عندها المطار تاني دير المطار تاني يجي علامة. هنايا كنت ندخل في الثوم، هنايا كنت ندخل في الثوم غاية الغاية في اللحم تاعي. هنايا نشوفوا اللي يكون عندها زعما الوقت، زعما كي بروغراميه من الصباح ديريهم حشا، ديريهم على الصباح وخليه يتشربوا غاية الغاية باش الدجاج تاعنا يجينا بنين. ما كانش عندها الوقت كيما انايا كنت عجلانه، ديرت الدجاج تاعها ويجي بنين ما شاء الله. ثم انا غادي نديرها في ال sachet تاع الشوا، من بعد نعاود نلايمها في l'alimentaire ونعاود نردها في ال plat تاعي. اللي ما عندهاش l'alimentaire تقدر دير غير sachet تاع الشوا ويجي سليمة تاع البنه كاع. هنايا ها ولا الدجاج تاعي كنت عاد ما قطعتهاش، كنت باغا نقليه، من بعد قلت نديرها معقودة، فورا نديرها معقودة، بعد نقليه ب la chapelure والبيض، من بعد قلت لا نديرها ما ماكش مبروغراميه زعما غير في وقفه درته. هنايا الدجاج هذا كنت دايرة نديره هنايا عندي الدجاج كنت هنا كنت خادمته طحنته، درت عليه les épices حبه كحلة فلفل اسود راكم عارفين، الثوم القزبر، ودرت هنايا des rondelles كيما هكا، وزيت الملح اكيد، ونديرها في ال congélateur يبرد. من بعدها نقليه باش نديرها في الهامبرغر. العجينة تاني تاع الهامبرغر ما كنت ما شاركتهاش معكم. هنايا العجينة هذه تاع المطلوع كنت نرش التالية تاع السانوج، كنت استخدمت هاد الفرينة تاع ماما، تجي شابه ولا في خبز ولا في كاطو ولا في تجي روعه. المطلوع هنا تاعي جاني خفيف كل هف، خاطش الفرينة اللهم بارك شابه، هي الحق ماهيش تاع خبز، بصح انا من كان ما عنديش عليها وين كانت عندي غير هي درتها في الخبز. تعرفوا الخبز تاعي كاس سميد، زوج كيسان فرينه، شوية خامات الخبز، حبه حلاوة انا ما كانتش عندي هنا كاملة، كي درت غير السانوج، خامات الخبز ومغرف زيت مغرف سكر، وخلطت العجين تاعي ونحطها شحال من خطره ونخليه يختمر على جهة. هنايا العجينة تاع الهامبرغر كنت درت نص كاس حليب، 3 مغارف زيت، مغرف تاع السكر، شوية خمارة الخبز مع الحليب دافي، حبه تاع البيض complètement، والملح، وشوية تاع 3 مغارف تاع الزيت، وخلطت كاع في بعضهم. انا خليت العجينة تاعي طرية، من بعد اللي خلطت كاع ضربت مغرف تاع زبدة دخلتها في العجينة تاعي، شوف راها عاد ماهيش داخله مليح، وخليتها هنا تختمر، خليتها تختمر في غرضها، وزدت دخلت فيها كاع ديك الزبدة مليح، اللي قتوها تتلصق كيما هكا في اي عجينه من المعجنات، اللي قتوها العجينة تتلصق باش تجينا في اي عجينه من العجائن اللي تتلصق باش اي حاجة اللي نخدموها تجينا مليحة. هنايا غطيتها وخليتها على جهة، من بعد قرصتها كراسي صغار وزدت خليتها طلعت في البلا، من بعد درت لها صفار بيض، اللي ما تبغيش صفار البيض ديال الحليب، وتخليه يطلع غاية الغاية، عاد كنا دير لها تكتب طيبة عاد دير لها الحليب. وتكون حامية الكوشة تاعها اكيد. تنقصت من التحت، طفيت من الفوق حتى كي طاب لي من تحت، هذاك انا شعلت من الفوق، خاطر كوشة تاع حديد نارها قوي وتخاف، خفت لا تغدرني. هنايا كنت دايرة السلطة تاع الخضرة تاع السلطة تاع الوردي في الطيب، درت البطاطا زوردي نكون عجلانه، ندير الخضرة بالقشور تاعها باش تجيني، باش ما يروحليش الفوائد تاعها. هنايا درت البطاطا مزروديه باش ما يطلقوش la couleur لبعضهم عادي، يحافظوا على اللون تاعهم. وهنايا ال betterave ثاني يطيب وحده، كنت دايرة معاهم حبه البيض، الله اعلم كنت دايرتها هنايا مع البطاطا الزروديه ما عقلتش. المهم بعد لي طابو تاني ما كنت عاد مانيش متاكدة الا كان ندير الروز ولا التليتلي. المهم كنت اللي درت التليتلي. وهنايا الطاولة تاعي راها واجدة. الهامبرغر درت لتحت درت مايونيز، وفي شوف بزوج حبات، الحبة قسمتها في النص، جهة درت فيها مايونيز وجهه درت فيها الفرماج، ودرت درت اللحم تاعي، درت شوية غير بصله غير فتيته، درت فتيته تاع طوماطيس، فتيته تاع سلاطه، وزدت هكا مايونيز عندي على جهة اللي فيها مبنه، فيها الثوم فيها القزبر وكاع. درت اللحم تاعي ودرت الفرماج هذاك تاع slice، ما درتش كاع الحبة complètement، حبه قسمتها بين زوج حبات، وديكوريت هذوك العيدان من الفوق. الدجاج تاعي ثاني هنا جا بنين اللهم بارك. الدجاج تاعي ثاني هنا جا محمر، هذيك la sauce تاعي درتها في هذيك l'assiette تاع الجهة. ثاني l'hors d'œuvre تاعي درت له تزيين بسيط، تليتلي في الوسط وزروريه منه معاها ال betterave. الحريره تاعي كانت عندي، كنت درتها بنهار قبل، ما عاودتش درت النهار ال deuxième. زيد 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 شدنا تاني التمر والحليب اللي ما نتعرفش عليهم كاع يتحطوا، انا غير نحط يقعدوا بناتي يذوقوا هما الاولين. اللهم ديما علينا نعمه واحفظنا من الزوال يا رب. ما تنسوناش بال j'aime، ما تنسوناش بالاشتراك في القناة، وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وتكملوا الفيديو حتى التالي فضلا وليس امرا. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انا المطلوع تاعي ثاني ها خفيف هشيش خاوي من الداخل اللهم بارك. نمونطيكم بالجديد هذا داك الجو تاع الحوجه علامة سيدي ما حطوها يحرر الماكلة علامة. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا يا رب، اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. أبي كان هنا أبي. ولا الجمعية صراحة. Brrr.